وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغربة بما صبروا يدخلون فيها نعيما وسلاما خالدين فيها حسنة نزلا ومقاما والذين لا يؤمنون بالقوامة والذين لا يجدون خيرا ولا يؤمنون بالحق ولا بالحق ولا يؤمنون بذلك الله يؤمن به مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يؤتون الله رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يؤمنون بالآخرة والذين يذكرون آيات ربهم يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويدخلون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنة قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما بسم الله الرحمن الرحيم تلك آيات الكتاب إنا نقول لا يكون وما يدري بالرحمن إلا كانوا عنها معرضين أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإذ نادى ويضيق صدري ولا ينطلق لساني ولا هارون ولهم عليكم وغوية بارك الله وضرب بآياتنا نعبد بالفتح الأولى إنا نصدق رب العالمين أن نرسل معنا بني إسرائيل قال لم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وعلت وأنت من الكافرين قال فعلت أيضا وأنا من الضالين ففررت منكم لما عصيتكم فضاق لي حكم وجعلني من المرسلين وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل قال رب العالمين قال لا